الحمد لله رب العالمين ولي الصالحين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أيها الأحبة الأكارم، نحن وإياكم في الحلقة الثامنة من سيرة المصطفى صلى الله على نبينا محمد، واليوم ندخل وإياكم إلى قصتين عظيمتين. الموقف الأول قصة الإسراء والمعراج. وبداية القصة أن النبي صلى الله عليه وسلم أسري به في ليلة إلى المسجد الأقصى، إلى بيت المقدس. وفي تلك الليلة دخل النبي صلى الله عليه وسلم إلى المسجد وربط البراق على باب المسجد وصلى فيه. ثم من الروايات أنه صلى بالأنبياء في بيت المقدس، ثم عرج به إلى السماء، وكان معه جبريل رضي الله عنه، كان معه جبريل عليه السلام، وعرج به إلى السماوات، فعلى في السماء الأولى والتقى بآدم عليه السلام وأقره على نبوته، ثم ارتقى إلى السماء الثانية ووجد فيها يحيى بن زكريا وعيسى بن مريم وأقره على نبوته، ثم ارتقى إلى السماء الثالثة والتقى بيوسف عليه السلام وأقره على نبوته، ثم ارتقى إلى السماء الرابعة والتقى بإدريس عليه السلام وأقره على نبوته، ثم ارتقى إلى السماء الخامسة والتقى بهارون عليه السلام، بهارون بن عمران، على اختلاف الروايات هل هو نبي أم لا، ولكن هذه الرواية تشهد بأنه نبي. ثم ارتقى إلى السماء السادسة والتقى بموسى بن عمران وأقره على نبوته. وبينما هو ذاهب عنه إلى السماء السابعة إذ رأى موسى يبكي، فقال: ما يبكيك؟ قال: إن أكثر دخول الجنة من أمتك، وإن أقل الأمم دخولا للجنة أمتي. ثم ارتقى صلى الله عليه وسلم إلى السماء السابعة والتقى بإبراهيم خليل الرحمن، ثم رفع صلى الله عليه وسلم إلى سدرة المنتهى، ثم إلى البيت المعمور، وهنا توقف جبريل عليه السلام، ثم تقدم النبي صلى الله عليه وسلم فأوحي إليه ودنا من ربه الجبار سبحانه، فدنا وتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. فأوحى الله جل وعلا وفرض عليه 50 صلاة. ثم هبط محمد صلى الله عليه وسلم، فلما وصل إلى موسى سأله موسى قال: ما فرض الله عليك؟ قال: فرض علي 50 صلاة. فقال موسى: إن أمتك لا تطيق ذلك، فاسأل الله التخفيف. فعاد النبي صلى الله عليه وسلم، ومن روايات أنه نظر إلى جبريل فأشار برأسه أن نعم، فذهب مع جبريل إلى الله جل وعلا وسأله التخفيف، فأنزل عليه 10. ثم مر بموسى فبين له أنه خفف عليه 10 صلوات، فقال: إن أمتك لا تطيق ذلك، فارجع إلى ربك واسأله التخفيف. فعاد محمد صلى الله عليه وسلم وطلب الله التخفيف فأخفض وأنزل عليه 10. فبينما هو ينزل إلى موسى ويقول موسى: اسأل ربك التخفيف فإن أمتك لا تطيق ذلك، فلا زال يتردد بين الله وموسى حتى بقيت 5 صلوات. فقال موسى: اسأل ربك التخفيف فإن أمتك لا تطيق ذلك. فقال صلى الله عليه وسلم: استحيت من ربي. فقال الله جل وعلا: أمضيت فريضتي وخففت على عبادي. أمضيت فريضتي وخففت على عبادي، فهي 5 صلوات بأجل 50 صلاة. ثم بعد ذلك رأى النبي صلى الله عليه وسلم حوادث كثيرة، منها أن النبي صلى الله عليه وسلم
شق صدره عليه الصلاة والسلام في هذه الرحلة. وكما ذكر أهل العلم أن النبي صلى الله عليه وسلم شق صدره مرتين، المرة الأولى وعمره 5 سنوات عند حليمة السعدية، وهذه المرة الثانية. بعد ذلك رأى النبي صلى الله عليه وسلم أحداث عذاب أمته، فرأى صلى الله عليه وسلم خازن جهنم وهو غير مستبشر ووجهه عبوس، ورأى النبي صلى الله عليه وسلم الذين يأكلون أموال اليتامى بالباطل، فلما رآهم كأن شدقيهم مثل الناقة تتمزق. ثم رأى النبي صلى الله عليه وسلم الزناه والعياذ بالله، وبين يديهم لحم طيب ولحم نتن غث، فتركوا اللحم الطيب وأكلوا اللحم الغث. وهذا بيان على أن قد أحل الله لأمة محمد الزواج فيتركونها والعياذ بالله ويذهبون إلى الزنا. ورأى النبي صلى الله عليه وسلم النساء الذين يدخلون إلى الأولاد أو الرجال الذين ليس لهم به قرابة، وهذا أصبح في زماننا كثير. قال فرآهم وقد علقت ثدياهم في النار والعياذ بالله. ولذا من أسوأ أحوال النساء أن تدخل على الرجال فيما هم محرمون عليها فتتبسط معهم في الحديث أو تكشف عنها وجهها أو غير ذلك، فأسأل الله جل وعلا أن يحمي نساءنا. كذلك في رحلته رأى النبي صلى الله عليه وسلم العير التي كانت بين بيت المقدس ومكة، ورأى لقريش عيرا قد ندت، يعني تركتهم، ثم بحثوا عنها ووجدوها. ورأى النبي صلى الله عليه وسلم عيرا فلما وصل إليهم أخبرهم بزمن وصولها إليهم برؤيته في أين وصلوا، يعني حينما رآهم أين وصلوا تلك النياق قال سوف يأتون إلى مكة في يوم كذا وكذا، وكان كما قال النبي صلى الله عليه وسلم، ومع ذلك لم يستجيبوا ولم يؤمنوا به. بل حينما انتشر عودة النبي صلى الله عليه وسلم وقصة الإسراء ذهب قوم إلى أبو بكر رضي الله عنه وهو قد أسلم، وقالوا ألم تسمع عن صاحبك أنه في ليلة واحدة يذهب إلى بيت المقدس ثم إلى السماء ثم يعود، وفي ليلة واحدة ونأخذهم في 3 أشهر؟ فكان أبو بكر رضي الله عنه لا يسألهم إلا أقالها رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قالوا نعم. قال صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم، فسمي رضي الله عنه بالصادق الأمين. بعد ذلك أيها الأحبة كانت هذه القصة العظيمة علامات مباركة للنبي صلى الله عليه وسلم. منها أيها الأحبة على ما ورد من تفسير سورة الإسراء أن القيادة للأمة كانت بيد اليهود، فبهذه العلامة وذهاب النبي صلى الله عليه وسلم إلى بيت المقدس والعروج به ثم العودة كأنها تعطي إرهاصا بأنها سوف تنقل قيادة الأمة إلى العرب مع النبي صلى الله عليه وسلم، وهو كما كان بإذن الله إلى قيام الساعة. كذلك من الآيات والمواقف العظيمة أو من العلامات المباركة لهذه القصة أيها الأحبة بلوغ منزلة النبي صلى الله عليه وسلم لهذه المنزلة تعطي دلالة على تحمل النبي صلى الله عليه وسلم. ولذا لما رأى النبي صلى الله عليه وسلم ما رأى وقربه من الله في الإسراء والمعراج أعطاه من اليقين العظيم الذي يجعله يتحمل الصعاب في مواجهة الدعوة. وذكروا أهل السير من هذه اللفتة العظيمة أن الإنسان كلما ارتقى في مراتب العبودية والقرب ووضوح آيات الله جل وعلا له الكونية كلما كان أقوى في قلبه أن يواجه هذه الدعوة وأن يصبر وأن يتحمل كما فعل للنبي صلى الله عليه وسلم. ننظر لماذا حدث للنبي صلى الله عليه وسلم من مواقف عظيمة جدا ولحظات حاسمة وتعذيب وإيذاء وطرد صلى الله عليه وسلم، ومع ذلك كان صابرا محتسبا عليه الصلاة والسلام. ولذا أقول أيها الأحبة ينبغي أن
يكون الإنسان أن يبلغ منزلة عالية في الدعوة لا بد أن يبلغ منزلة عالية بينه وبين الله جل وعلا. ولذا كلما ازداد الإنسان قربا من الله كلما ازداد تمحيصا، وكلما كشفت له كثير من آيات الله جل في علاه. كذلك أيها الأحبة من الإشارات في هذه القصة أنها إشارة لأنه سوف يكون النبي صلى الله عليه وسلم فتح وتمكين وقوة، لأن قصة الإسراء حصلت ولا زال المسلمون في ضعف وفي قلة وفي عدم منعة، فبهذه القصة تعطي النبي صلى الله عليه وسلم أجواء عظيمة أنه سوف يمكن له في الأرض وسوف يقود الأمة صلى الله عليه وسلم وهو كما كان. هذه من الملامح. الملمح الأخير قيمة وفضل الصلاة، حيث أن كل الفرائض فرضت في الأرض إلا الصلاة فرضت فوق 7 سماوات، وهذا يدل على قيمتها العظيمة. القصة الثانية أيها الأحبة في السنة 12 التي حصلت فيها قصة الإسراء. تعلمون أننا تكلمنا عن مجموعة من الأنصار من الخزرج أسلموا مع النبي صلى الله عليه وسلم وكان عددهم 7. هؤلاء ال7 ذهبوا إلى المدينة أو إلى يثرب قبل أن تسمى بالمدينة، وأسلموا معهم ما يقارب من 7 أشخاص، وبقي جابر بن عبد الله وعاد مع ال7 5، وبايعوا النبي صلى الله عليه وسلم على السمع والطاعة عند العقبة الصغرى في الليل، وبايعهم النبي صلى الله عليه وسلم. وقيلت أن هذه تلك تسمى بيعة النساء لأنها بنفس البيعة التي كانت في عام الفتح، وهو أن لا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينهن بين أيديهن وأرجلهن التي في الآية. وبايع الصحابة النبي صلى الله عليه وسلم بالنصر والتأييد والمؤازرة. ثم ذهبوا إلى المدينة وأرسل معهم أول سفير للإسلام وهو مصعب بن عمير رضي الله عنه. ذهب مصعب مع أولئك النفر وبدأ يدعو إلى الإسلام في مدينة يثرب، فأخذه أسعد بن زرارة إلى بني الأشهل وجلس مع بعض المسلمين عند بئر يسمى عرق. وبينما مصعب بن عمير يتحدث معهم عن الإسلام إذ وبجواره سعد بن معاذ وأسيد بن حضير ولم يسلما. فقال سعد بن معاذ لأسيد بن حضير: لولا مكانة أسعد بن زرارة لأتيته، اذهب إليهم وانهم عن فعلهم لا يسفهون أحلامنا أو يضللون أبناءنا. فقام أسيد بن حضير برمحه وذهب إليهم. قال: من أنتم ولماذا تأتون إلينا وتسفهون أحلامنا؟ فقد قال أسعد بن زرارة لمصعب بن عمير: إن أسلم هذا الرجل فإنه فتح عظيم عليه وعلى قومه. فقام مصعب بن عمير بكلام الهادئ المطمئن قال: إن اجلس واسمع عنا، فإن أعجبك كلامنا فطب مكانا، وإن كرهت ما نقول كففنا عنك ما تكره. فقال: أنصفت. ثم ضرب برمحه وجلس أسيد بن حضير. ثم بدأ مصعب بن عمير يتكلم معهم عن الإسلام وعن عدله وسماحته والحكم التي به، ثم تلا معه شيئا من القرآن. فلما تلا مصعب بن عمير وانتهى من حديثه قام أسيد بن حضير وقال: كيف يفعل من يريد أن يدخل في دينكم؟ قال: يذهب يغتسل ويتوضأ ويشهد الشهادتين. فأسلم أسيد بن حضير. ثم قال لهم: إن خلفي رجل لو أسلم أسلمت معه قبيلته، سعد بن معاذ. فذهب أسيد بن حضير إلى سعد بن معاذ ويريد أن يحثه على جلوسه مع مصعب وأسعد بن زرارة. فقال له: إن أسعد بن زرارة قد اجتمع عليه الغرباء. إن أسعد بن زرارة اجتمع عليه الغرباء، فاذهب إلى قومك، يعني اذهب إليه كفازعا لهم. فذهب سعد بن معاذ ومعه الحربة، فلما رآهم مطمئن عرف أنه يريد أن يسمع منهم.
فذهب إليهم وقال: من أنتم ولماذا قدمتم إلينا وتسفهون أبناءنا وتسفهون أحلامنا؟ فقال له مقولته: اجلس واسمع منا، فإن طاب لك الكلام فبها ونعمت، وإن كرهت ما نقول كففنا عنك ما تكره. قال: أنصفت. ثم ضرب برمحه وجلس، فتكلم عن الإسلام وقرأ عليه شيء من القرآن، فإذا سعد بن معاذ يقول: ماذا يفعل من يريد أن يدخل في دينكم؟ قال: يذهب يتوضأ ويغتسل ويلقي الشهادتين. أسلم سعد بن معاذ، ثم مباشرة ذهب إلى قومه وقال لهم: كيف فيكم؟ كيف أنا فيكم؟ قالوا: سيدنا وابن سيدنا وعالمنا وأفضلنا. فقال: إن نساءكم وأموالكم وبيوتكم علي حرام حتى تسلموا وتشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. فقام كل من قبيلة سعد بن معاذ إلا وأسلم وتشهدوا الشهادتين في تلك الليلة. ثم بدأ الإسلام ينتشر في أهل يثرب، وما هي إلا السنة 13 من النبوة، وإذا بمصعب بن عمير يعود إلى النبي صلى الله عليه وسلم ويخبره بتلك البشائر العظيمة ومن الذين أسلموا، وذلك الانتشار العظيم للإسلام. وهكذا هو الإسلام أيها الأحبة، ينتشر بسماحته وينتشر بعدله وينتشر بمقاصده العظيمة. وما من عاقل أو متزن ذو حكمة وذو لب إلا ويعلم أن الإسلام هو الدين الحق إلا ويسلم. وهذا ديدن كل زمان وكل مكان، حتى أن من المواقف التي أذكرها، التقينا بأحد الدعاة من طلاب الشيخ عبد العزيز بن باز رحمة الله عليه، وهو صيني ويسكن في الصين، ويزور الشيخ عبد العزيز في السنة من 2 إلى 4 إلى 5 مرات. فيقول هذه الكلمة: سألناه قلنا الأحداث التي جرت واتهم بها الإسلام وقاموا على جميع الدول بتجفيف منابع الدين وغيره، وذلك في 11 من سبتمبر، الأحداث التي حصلت في أمريكا. الشاهد أيها الأحبة أن الذي يعرف ما بين الصين وأمريكا بينهم عداء قديم جدا، ففرحوا بهذه الواقعة، وانتشر الخبر أن من الذي قام بها؟ قالوا المسلمون، على خلاف هل هم الذين قاموا بها أم غيرهم، على كلام طويل جدا في هذه المسألة، ولسنا في هذا الموضوع. إنما الموضوع حينما علموا أن الذين أوقعوا هذا الأمر هم المسلمون، بدأوا يبحثون عن هذا الدين. شيوعية لا دين لهم، يقول فبدأ ينتشر الإسلام في أوساط الصين حتى بلغ بهم الآفاق، وبلغ حتى بعشرات الآلاف. هذا الكلام في 11 من سبتمبر، يعني 2011. يقول فلما فطنوا الشيوعيين هذه الدعوة الإسلامية بدأوا يشوهون الدين ويعطون الصورة سيئة للدين كما يفعل الشيعة في عاشوراء وغيره، وقالوا هكذا هم المسلمون. فبلا شك أنه ضعف الانتشار. قال: أما طبقة المثقفين والذين من علية القوم ما إن يسمع، وهذا هو الشاهد، ما إن يسمع الإسلام أو يقرأ ترجمة القرآن أو يصله شيء من الإسلام إلا ويسلم. وهذا هو ديننا العظيم، دين يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. وإنما أيها الأحبة المقصد وبيت القصيد والذي ينبغي ما هو دورك في نشر هذا الإسلام. وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. بكلمة، برسالة، بتغريدة، بإرسال، بأي موقف لعلك تنصر هذا الدين. اللهم اجعلنا من أنصار دينك، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.